السلام عليكم mes chers élèves. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا على لي لوا دو نيوتن وكيفاش كنابليكيو. دونك عندنا 3 لوا، بروميير لوا، دوزيام لوا اي لا تروازيام لوا. اللوا اللي غادي نخدموا به ان شاء الله في هذا لا فيديو هو لا سوم دي فورس اكستيريور ايغال ام ا جي. يعني غنابليكيو على بلون اوريزونتال وغنابليكي على بلون انكليني. بلون اوريزونتال و بلون انكليني. ولكن بلاتي إلا ما كنتيش فاهم مزيان فيكتور دو بوزيسيون، فيكتور فيتاس وفيكتور داكسيليراسيون ولا ناتور دو موفمون، امبوسيبل غتفهم هادشي اللي غنقول هنا في لي لوا دو نيوتن، تكون ميتريزي مزيان هاد لي فيكتور. دونك دابا غادي نشوفو كيفاش غنخدمو على بلون انكليني، ومن بعد غنشوفو بلون ou bien plan horizontal, plan incliné في les forces ou bien les lois de Newton. يلا معايا. Les lois de Newton كيف ما قلنا. Les lois de Newton عندنا 3. كاين première loi, deuxième loi et la troisième. Première, deuxième et la troisième loi de Newton. شنو كيقولوا لي هاد لي لوا؟ لاحظ معايا. Pour la première loi de Newton اش كيقول لينا؟ La somme يعني مجموع la somme ديال les forces égale 0 vecteur nul. شنو هما لي فورس؟ باغ اكزومبل كاين البوا، كاين الار اللي عندنا علاقه بالفروتمون، كاين لا فورس موتريس، هادو كيتسموا لي فورس، هما اللي غنديرو لهم ليتيد ان شاء الله. دوزيام لوا شنو كيقول ليا الثاني؟ كيقول ليا لا سوم حتى هو لا سوم ديال لي فورس اكستيريور ايغال لا ماس فوا لاكسيليراسيون. لاكسيليراسيون كنا دوينا عليها في الفيديو اللي فات، قلنا لاكسيليراسيون الا بغيناها كنمشي من اكس ل في كنديرو بروميير ديريفي، من في ل ا كنديرو لا دوزيام ديريفي، الا عقلتو معايا. دونك هادي هي لاكسيليراسيون اللي غندويو عليها هنا. تخوازيام لوا، تخوازيام لوا كيكون عندنا دو كور كما كتلاحظوا هنا ا اي بي اون انتراكسيون بيناتهم واحد الانتراكسيون. لا فورس دو ا سور بي، وهنا عندنا بي سور ا. شنو هي لا فورس دو ا سور بي؟ هي لاكسيون دو ا سور بي. شنو هي بي سور ا؟ هي لاكسيون ديال ا سور بي. دونك هنا شنو كنقولوا؟ اف دو ا سور بي ايغال موان اف دو بي سور ا. دونك هذا هو تخوازيام لوا دو نيوتن. دونك بروميير لوا دو نيوتن لا سوم دي فورس اكستيريور ايغال زيرو، يعني شنو كيقول لك؟ soit le corps est au repos, vitesse nulle, يعني كتكون la vitesse nulle, ou soit elle se déplace en ligne avec une vitesse constante. يعني soit la vitesse constante, soit la vitesse nulle، يعني l'accélération في هاد لي كا كتساوي زيرو. اللي غنخدمو به حنا بزاف كيما ما قلت هو دوزيام لوا نيوتن، هذا هو اللي غنخدمو عليه، هذا هو اللي غنخدمو عليه. دوزيام لوا نيوتن، ولكن فين غنابليكي هاد دوزيام لوا نيوتن؟ غنابليكي على بلون اوريزونتال كما قلنا au plan incliné. دونك خليك معايا ونشوفوا كيفاش غنابليكي لا دوزيام لوا د نيوتن على بلون اوريزونتال. لاحظ معايا هنا، نبداو باول حاجه بلون اوريزونتال. بلون اوريزونتال ولكن لوكا ديالاش سون فروتمون، يعني ما كاينش لي فروتمون. دونك عندنا هنا واحد السوليد كما كتشوفوا هنا، واحد السوليد، سوليد واحد لو كور باغ اكزومبل، تقدر تكون فيكول ولا شي حاجه اللي كانت. دونك اول حاجه كنديرو ملي كيكون واحد السوليد كنديرو بيلون دي فورس، كنشوفو لي فورس اللي عندنا. بروميير فورس اللي كتعرفوها كاملين كنسميوها بي. بروميير فورس بي اورينتي فيغ لو با كنسميوها البوا. هادي اش كنسميوها سيدي؟ كنسميوها البوا. دوزيام فورس هنا قلنا ما كاينينش لي فروتمون، يعني ما عندناش لي فروتمون، سون فروتمون. دونك الا كانوا سون فروتمون لا رياكسيون R كتكون بيربونديكولار. دونك دوزيام فورس عندها علاقه باش بلي فروتمون اللي هي هادي كتكون بيربونديكولار. هادي اش كنسميوها؟ رياكسيون دو بلون. اي لا تروازيام فورس شنو غتكون؟ لا تروازيام فورس، لا تروازيام فورس غادي تكون لا فورس موتريس اللي غتجر ليا هاد الجسم، غنسميوها اف، كنسميوها لا فورس موتريس. دونك لي فورس اللي جبدنا هنا، بروميير فورس كاين البوا،
Deuxième force, la réaction du plomb. Et la troisième, F. Donc, plomb horizontal. La question اللي غادي نقول هنا هو montrer que AG égale F sur M. ولا بغينا نلقاو هذه خاصني ندير دوزيام لوا دو نيوتن. دونك إلا بغيناها خاصني ندير دوزيام لوا دو نيوتن. دونك كومون أبليكي لا دوزيام لوا دو نيوتن. لاحظ معايا أول حاجة كنديرو البيلون دي فورس. شنو هما لي فورس اللي عندنا هنا؟ قلناهم كاينة بي البوا يعني بي كي إيكال ام فوا جي. R réaction du plomb. Et la troisième force كنسميوها الفورس موتريس. من بعد كنجي كنقول par application de la deuxième loi de Newton. شنو هو deuxième loi de Newton؟ deuxième loi de Newton هو la somme ديال les forces, la somme des forces extérieures égale la masse fois l'accélération ag. Donc la somme des forces extérieures égale MAG. شنو هما les forces اللي عندنا؟ Les forces كاينة P يعني البوا plus R la réaction du plomb plus F la force motrice égale MAG. دونك هاد لا فورس موتريس هي اللي كتحرك ليا الجسم يعني محركة. هادي كنسميوها محركة موتور. Très bien. Donc, درنا P plus R plus F égale MAG. ما نساوش la question montrer que AG égale F sur M. شنو هي F؟ F la force motrice و la masse ديال لو كور. Très bien. Donc, راد معايا دابا البال هنا مزيان شنو غادي ندير. هنا كيف ما قلنا غنعاودو نرسمو لو ديسان. قلنا عندنا بلون اوريزونتال كما كتشوفو هنا. لي فورس اللي عندنا لي فيكتور حنا غنتعاملو دابا في المات. كاينه بي دوزيام فورس كاينه اف اي لا تروازيام فورس كاينه ار. دونك هادو هما لي فورس اللي عندنا. دونك هنا خاصنا نديرو واحد البروجيكسيون في لو روبير اكس y ou bien repère cartésien اللي دوينا عليه. دونك روبير كارتيزيان وهذا نديرو شي روبير نسميو هذا لاكس ديال لي زيكس وهذا غنسميه لاكس ديال لي زيكغيك. دونك هاد لي فورس اللي عندنا اللي كتلاحظوا هنايا هاد لي فورس خاصني ندير لهم بروجيكسيون في لاكس اكس وفي لاكس y. دونك رد معايا البال دابا غنجي هنا غندير بروجيكسيون في لاكس او اكس والبروجيكسيون في لاكس او y. دونك اللي درنا في او اكس غنسميو هادي بي اكس بلس ار اكس بلس اف اكس ايكال ام ا اكس. والثانيه غنسميوها بي y زائد ار y زائد اف y ايكال ام ا y. دونك هاد لي فورس اللي عندنا هنا اللي هي كاينه اف كاينه بي وكاينه ار خاصنا ندير لهم لي بروجيكسيون. رد معايا البال غنمشيو للمات دابا. لاحظ معايا غنمشي معاك دابا للمات. نمشيو دابا للمات. رد معايا البال باش تعرف كيفاش غادي نخدم. شوف معايا قبل ما نديرو دوك لي بروجيكسيون. لاحظ هنا عندنا فيكتور يعني هاد لي فيكتور شنو هما؟ راه هي بي ار و اف. الا كان الفيكتور بيربونديكولار مع لاكس اللي هو اكس ولا y يعني هاد بي ايكال زيرو ار ايكال زيرو و اف ايكال زيرو. يعني الا كانوا بيربونديكولار يعني الفيكتور مع لاكس بيربونديكولار كنعطيهم زيرو. دوزيام كا لي فيكتور عاوتاني شنو هما؟ هما بي ار و اف. كيفاش دايرين مع لاكس؟ يعني في لو ميم سونس يعني باراليل وفي لو ميم سونس. هادي سوا غنسميوها بي ولا كتسميو ار ولا اف. رد معايا البال
هنا قلنا كنعطيوهم زيرو بيربونديكولار لو ميم سونس كنسميوهم بي ولا ار ولا اف. هنا الا كانوا لي فيكتور وفي لو سونس انفيرس، لاحظ هنا لو سونس انفيرس كنسميو موان بي ولا موان ار ولا موان اف، صافي ومريضنا ما عنده باس. دونك بيربونديكولار زيرو ميم سونس ميم الفابي، ولو سونس انفيرس راه كنديرو موان، وغاجي نابليكيو هادشي. دونك لاحظ معايا هنا غنجي غنكتب بي، غنبدا نكتب دابا في لي فيكتور، غندير بي بروجيكسيون في اكس و بروجيكسيون في ايكغيك ايكال. نجي عاوتاني هنا غادي نكتب ار البروجيكسيون في اكس والبروجيكسيون في ايكغيك، نكتب عاوتاني هنا ايكال، ونجي عاوتاني هنا غنكتب اف البروجيكسيون في اكس والبروجيكسيون في ايكغيك. مزيان. دونك غنمشي لي بروجيكسيون ديالنا، غنجي هنا غنبدا باول حاجه بي، يعني بي فيغ لو با. بي كيفاش دايره مع اكس؟ يعني بيربونديكولار، خصني نعطيها زيرو. بي كيفاش دايره مع ايكغيك؟ شنو كنلاحظوا ايكغيك الفوق وبي لتحت، يعني باراليل وفي السونس انفيرس، هادي كتشوف الفوق وهادي كتشوف لتحت، يعني غتسمى هي موان بي. نمشيو دابا فين غنمشيو دابا؟ غنمشيو لار، غناخدو ار، يعني هي ليا ار. ار كيفاش دايره مع اكس؟ بيربونديكولار، يعني ار اكس ايكال زيرو. غنمشيو لار مع ايكغيك، كيفاش داير ار مع ايكغيك؟ في لو سونس و بيان في لو ميم سونس، غنسميوها هي ار. دونك القواعد اللي كنخدم بهم انا راه هما هادو كاينين ثلاثه. مزيان، بقات لينا اف. غنمشي دابا لاف، الاف هي هادي هي لا فورس اف. كيفاش دايره لا فورس اف مع اكس؟ شنو كتلاحظوا اف مع اكس؟ ميم سونس، يعني شنو غنحطو اف. غنمشي لاف مع ايكغيك، يعني كيفاش دايره اف مع ايكغيك؟ شنو كنلاحظوا؟ اف مع ايكغيك بيربونديكولار، يعني اف مع ايكغيك غنحطو زيرو، وهنا قلنا غادي نحطو اف. دونك هادو هما لي بروجيكسيون اللي خصك تعلم ليهم في لي لوا دو نيوتن في لوكا ديالاش الا كان بلون اوريزونتال. دونك غنجي هنا غادي نعوضو، درنا بي اكس بلس ار اكس بلس اف اكس ايكال ام ا اكس. بي اكس باش غنعوضوها؟ غنعوض بي اكس بزيرو. ار اكس باش غنعوضها؟ غنعوضها بزيرو. و اف اكس باش غنعوضوها؟ غنعوضوها باف ايكال ام ا اكس. دونك الا بغينا هاد ا اكس حنا هنا غنهبطو ام لتحت، غتولي عندي ا اكس ايكال اف سوغ ام. هذا هو لا كيسيون اللي قال لي نجاوبو عليه. و ا اكس شنو هي؟ راه هي اجي. نمشي دابا عاوتاني لبي ايكغيك، واخا ما طلبش مني نتعلمو ليها. بي ايكغيك بلس ار ايكغيك بلس اف ايكغيك ايكال ام ا ايكغيك. رد معايا البال هنا الله يرضي عليك. بي ايكغيك شحال خرجت لينا؟ هي موان بي. اذا نديروها بشي كول اخر، غنجي هنا غنحط موان. دونك هنا موان بي ايكغيك، يعني هي موان بي باردون موان بي ار ايكغيك. ار ايكغيك شحال خرجت لينا؟ هي ار بلس ار بلس اف ايكغيك هي زيرو ايكال ام ا ايكغيك. رد معايا البال هنا مزيان، واحد اللعيبه غادي نديرها مهم بزاف. قلنا حنا عندنا بلون اوريزونتال، كلشي متفق. هنا سمينا هذا ايكغيك وهذا لاكس زيزيكس. مزيان. سوليد عندنا في الايكغيك، يعني كاين في ايكغيك. دونك هادي سميناها بي
هذه لا فورس موتريس اف، وهذه سميناها ار. السؤال ديالي اللي هنا، هاد السوليد اللي داير انا هنا واش كاين في اكس ولا في ايكغيك؟ بطبيعة الحال هاد السوليد كاين في اكس، ايكغيك فيها شي حاجة؟ ما كاين والو. دونك في هاد لوكا هادي لاكسيليراسيون في لاكس ايكغيك ايكال زيرو. عقلوا عليها مزيان، لاكسيليراسيون في لاكس ايكغيك ايكال زيرو. علاش؟ حيت الموفمون سا سباس دون لاكس او اكس وما كايناش في لاكس او ايكغيك. يعني الموفمون عندنا حنا في لاكس او اكس، او ايكغيك ما فيه حتى شي حاجه. دونك ا ايكغيك ايكال زيرو و او اكس راه هنا فين كاين الموفمون. بلاتي واحد لا كيسيون، الا كانت ا ايكغيك كتساوي زيرو كيفاش كتكون الموفمون؟ موفمون ريكتيلين يونيفورم. شارجت لي هنا لاكسيليراسيون اف سور ام، موفمون ريكتيلين يونيفورميمون فاريي. عقل معايا مزيان، في لاكس دي زيكغيك ما كتكونش عندنا الموفمون. هاد لوكا اللي خدمنا دابا خدمناها سون فروتمون. اجي نشوفو دابا الا كانوا لي فروتمون. الا كانوا لي فروتمون رد معايا البال لا كيسيون هنا مونطري كو ا جي ايغال اف موان اف سور ام. هاد كرون اف كنسميوها فورس موتريس، وهادي كنسميوها فورس دو فروتمون. يعني هذه سميتها فورس موتريس وهذه فورس دو فروتمون. تري بيان. اذا رد معايا البال هنا مزيان الله يرضي عليك، ا جي ايكال اف موان اف سور ام. دونك اول حاجه خصنا نديرو البيلون دي فورس ديما. اول حاجه كنبدا بها هو البيلون دي فورس. بروميير فورس هي بي، هذه مابقاوش نناقشو عليها، ديما بي اورينتي فيغ لو با. دوزيام فورس عندنا لا فورس موتريس هنا، يعني هي هذه، يعني غنجرو هذا الجسم هذا، هذه لا فورس موتريس. هنا شنو قال لي؟ افيك فروتمون، يعني كاينين لي فروتمون، يعني ما تكونش بيربونديكولار مع لا سيرفاس، غتكون انكليني. دونك رد معايا البال هنا باش نبين لكم في، غنجيو نحطو لي زاكس ديالنا حنا هنا ديال اكس و ايكغيك باش تعرف راسك اشنو غادي دير. دونك هذا لاكس ديال ايكغيك وهذا لاكس ديال لي زيكس. كيفاش غتكون لا فورس ار؟ ار باش نرسموها نيت تبان لينا مزيان. دونك لا فورس ار كما كتلاحظوا معايا هنا، الا كانت ار بيربونديكولار كتكون سون فروتمون، الا كانت انكليني يعني انكليني كاينين لي فروتمون. دونك هذه بيربونديكولار سون فروتمون، وإلا كانت انكليني كتكون افيك فروتمون. دونك لا فورس ار هي هذه اللي غادي تكون، هذه غنسميوها ار، لا فورس دو فروتمون. هاد لونغل هادي غنسميوها في. دونك هاد اف و بي دوينا عليهم، تعلمنا ليهم. اللي باقي ليا دابا هو الا كانوا لي فروتمون. رد معايا البال هنا مزيان باش ندويو عليهم. هاد ار غادي غندير لها البروجيكسيون في لاكس زي زيكس. شنو كنلاحظوا؟ يعني هادي غنسميوها ار اكس ايكال موان اف. علاش حطيت موان؟ حيت او اكس كاين في هاد لو سونس وهادي كاينه في لو سونس انفيرس. الا كانوا لي فروتمون ار اكس كتساوي موان اف. هادي غنديرو لها البروجيكسيون هنا، غنسميوها ار ايكغيك. دونك الا بغينا حنا دابا ار، الا بغينا ار، ار اش كتساوي؟ راه هي لا راسين الموديل ديال لا نورم ولا كنسميوها لانتونسيتي ار اكس او كاري بلس ار ايكغيك او كاري. ار اكس شنو هي؟ ار اكس راه هي موان اف. الا بغينا نجبدو الطونجونت ديال في هنا، طونجونت ديال في، هادشي امتى غنقولو؟ الا كانوا لي فروتمون. طونجونت ديال في
طونجونت ديال في، غادي ناخدو التريونغل ديالنا، إذا نكتب هنا طونجونت ديال في إيكال، رد معايا البال، هنا هذا راه هو هذا، يعني التريونغل اللي غادي ناخدو هادي راه سميتها ار اكس، وهادي اللي هنا سميتها ار ايكغيك، وهادي اللي هنا سميتها ار، وما نساوش هادي راه هي لونغل في. دونك الا بغينا طونجونت راه هو ار اكس على ار ايكغيك، يعني الكوتي سور لادجاسون، دونك هي ار اكس على ار ايكغيك. دونك هادو لي زانفورماسيون خصني نكون هو لابد عارفهم في لي فروتمون وغنخدمو بهم بزاف. دونك الا بغينا باغ اكزومبل ار ايكغيك، الا بغينا نديرو ار ايكغيك، ار ايكغيك راه هي ار اكس على طونجونت ديال في. باغ اكزومبل الا بغينا نجبدو ار ايكغيك، مزيان. دابا دويت على لي فروتمون، لي فروتمون خاصني نعقل على هادو، خاصني نعقل عليهم جومونج الله يرضي عليك، حيت كاينين لي فروتمون، الا ما كانوش راه ما كتكونش هاد القصه اصلا. دونك نرجعو لا كيسيون ديالنا، مونطري كو ا جي ايكال اف موان اف سور ان. اول حاجه غادي ندير باينه لابليكاسيون دو لا دوزيام لوا د نيوتن. دونك بيلون دي فورس، يعني غنابليكي لا دوزيام لوا د نيوتن. ما كرهش ان توقف الفيديو وحاول انك تبرهن على هاد العلاقه منين جات عادي. دونك بيلون دي فورس، لي فورس اللي قلنا كاين البي البوا، ا رياكسيون دي بلون، و اف لا فورس موتريس. دونك هادو هما البيلون دي فورس. من بعد كنابليكي لا دوزيام لوا دو نيوتن. باغ ابليكاسيون دو لا دوزيام لوا دو نيوتن، شنو هما لي فورس اللي عندنا؟ لا سوم دي فورس اكستيريور ايكال ام ا جي، لي فورس اللي كاينين P plus R plus F égale MAG. Donc, projection l'axe des X au Y, PX plus RX plus FX égale MAX. Au Y, PY plus RY plus FY égale MAY. Donc, هادو هما les forces اللي عندنا. لاحظ معايا هنا ورد معايا البال. كما قلنا قبيله، هنا première force عندنا هي P orientée vers le bas، هادي الخدمة ديالها ساهلة. Deuxième force هي F، et la troisième عندنا R ولكن incliné. علاش incliné؟ حيت كاينين لي فروتمون. تري بيان. دونك هذا اللي غنسميتو هنا، هذا سميتو لاكس دي زيكغيك، وهذا لاكس ديال لي زيكس. دونك كيفاش دايره بي مع اكس؟ بي مع اكس زيرو، دونك غنجي هنا غنحط لاكس او اكس، غنحط زيرو بلوس غنديرهم ديريكت ار مع اكس. كيفاش دايره ار مع اكس؟ يعني في لو سونس انفيرس. شنو سمينا هادي حنا؟ سميناها موان اف، يعني هنا غنديرو بلوز و موان، دونك هنا غادي تكون موان، غتكون موان اف. اف شوفوا اف مع اكس، اف مع اكس في السونس في لو ميم سونس، دونك هنا غتكون بلوس اف ايكال ام ا اكس. دونك هنا البروجيكسيون اللي درنا على اكس. الا بغينا نجبدو هنا ا اكس، شنو غادي ندير؟ غنهبطها ديال لتحت. شنو غتولي عندي؟ ا اكس، ا اكس ايكال موان اف بلوس اف سور ان، اللي هي اف موان اف سور ان، اللي هي ا جي. غنمشيو نشوفو البروجيكسيون في او ايكغيك شنو غتعطيني. واخا ما باغينهاش ولكن حنا نشوفو، حيت في لا كيسيون قال لي ديمونطري غير على هادي. كيفاش دايره بي مع ايكغيك؟ بي مع ايكغيك في لو سونس انفيرس، دونك غتكون هي موان بي. اف مع ايكغيك بيربونديكولار، يعني زيرو. اف مع ايكغيك هي زيرو، غتبقى لينا ار ايكغيك. ار ايكغيك يعني غتبقى لينا بلوس ار ايكغيك ايكال ام ا ايكغيك. وحنا عارفين بان ا ايكغيك ايكال زيرو، حيت ما كتكونش فيها الموفمون.
AY égale 0. Donc شنو غيبقى ليا؟ غتبقى لينا moins P plus RY égale MAY اللي هي شحال غتعطيني هنا؟ غتعطيني 0. Donc moins P plus RY كتعطينا 0. Donc هذه كانت لابليكاسيون ديال لا دوزيام لوا بلون اوريزونتال. الفيديو الجاي غتشوفوا لابليكاسيون ديال لا دوزيام لوا دو نيوتن في البلون انكليني. استودعكم الله.